اخر سؤال رابع، اتمنى يطلع سؤال بري حظ وما يباوعونا بالهاي. كم وزنك؟ ايش دخل امك؟ انت جاي تخطبني يعني؟ لك اسئلة اسئلة بيها حظ، اسئلة لحد الان اربع اسئلة ما ولي امشي، ما اريد اسئله. okay، بدعت امك سؤال بيه حظ، بدعت امك. يعني اذا تحب امك تسالني سؤال بيه حظ. كم عمرك؟ هاك تفضل. يعني ما اعرف شنو مشكلتكم، ما اقول لك خلي بلكي الله تموت مخنوق. يقول لك يلا يعني انت شنو الاسئلة الجايفه هاي؟ يعني انت حتى بالاكل مباولي مالك شغل. السؤال الثالث، اختصر حياتك بكلمه. زربه. ماشي نلعب لعبه، يلا بسرعة. من اقرب شخص لك؟ وتشي عليك يعني؟ ليش اقول لك مثلا؟ ليش تتدخل؟ متدخل بيك اني؟ لا، فما انت ماك شغل وماك شغل من اقرب شخص لي. ان شاء الله هالمرة سؤال full. يلا يلا، يا رب يا رب يا رب. اجمل شي صار لك؟ اي هذا خوش سؤال وهم ما اقول لك بيه. يلا سؤال بحظ ان شاء الله يطلع لنا. اكثر اغنية تحبها؟ وكنت اتعمد النظرات، وكنت اتعمد النظرات عشان احظى بنظرات. طقت روحي، طقت روحي، تفتهم شو طقت روحي. اسأل سؤال بحظ. يقول لك ابعد عن الشر وغني له، الشر اثول، هذا الشر اثول قبالك، ما تصير لك شارة نهائيا انت، ولي حتى اسئلة ما اريد، اختنقت. يلا انت، يلا السؤال بحظ، ايفل انت. احلى ذكرى، احلى ذكرى ما اتذكر. شو تغديت لك بابا انت؟ يعني الفك بهاي هسه على اسئلتك الجاية، ما عندي ذكرى لك. يلا يسالني حبيبتك السابقة واحلى ذكرى، انت شو تريد بالضبط؟ تبي مسلطك علي؟ ما عندي ذكرى حلوة والنبي، شو تغديت ما تذكرت. زين هي لو ذكرى حلوة غير تبقى ما تبقى، فانا على شنو اذكرها؟ فك الخرا وخذ برنامجك وروح منا.